السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم أبو مجتبى العراقي، صاحب ديوان كنز المعرفة للعلوم الروحانية. شلونكم متابعيني؟ شلونكم مشتركيني؟ إن شاء الله بألف ألف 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 خير، وتشوفون الصحة والموفقية في كل شيء إن شاء الله، بالمال والصحة والأولاد والزواج، وإن شاء الله من يوم إلى يوم تشوفون كل الخير بحق محمد وآل محمد. من سلسلة طلاسم والأبراج نبقى عندنا برج الحوت، آخر برج إن شاء الله. يا برج الحوت تشوف بيه كل الخير بحق محمد وآل محمد. هذا برج الحوت. هسه نبدي بالطلسم الخاص في برج الحوت. اللهم صل على محمد وآل محمد. نبدي بالخانة الأولى 9 1 1 1 9 1 7 1 1 1 8 8 حاء. الخانة الثانية 9 1 3 6 9 3 6 9 3 9 9 3 3 6 6 5 6 3 8 راء لام كاف ميم 1 1 8 4 1 3 1 1 3 3 بحق هذا الطلسم الخاص لبرج الحوت، وإن شاء الله نشوف به كل الخير والفرق بحق محمد وآل محمد. هذا بيش احنا نبخره، قلت لكم هم نعيدها. اشتغل ذا رجل يشتغل على فضة، وذا مرأة ذهب، ماكو جلد غزال. بيش مبخره؟ لبان ذكر وجاوي. هذا من تخلص ان شاء الله تبخره وتلبسه، وان شاء الله تشوفون بألف ألف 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 خير ان شاء الله بحق محمد وآل محمد. ولا تنسونا بالدعاء الوالدية والأخوة الشهداء، ولا تنسونا بالاشتراك والمتابعة والإعجاب وتعليقكم بالصلاة على محمد وآل محمد. ونختم بالصلاة على محمد وآل محمد.